بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. مرحبا بكم أصدقائي في قناة الجيو قناة المختبر. إليكم هذا الوثائقي النوعي لتطبيقات الطرق الجيوفيزيائية أو ما تحت سطح الأرض. أرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. المسح أو التصوير الحقل بطريقة المقاومة الكهربائية هو أحد الطرق الجيوفيزيائية أو أحد الطرق العلمية والصحيحة التي استخدمت على نطاق واسع جدا في الكشف عن الآثار والتنقيب الجيوفيزيائي عن المياه الجوفية ودراسة المنشآت الهندسية والتكوينات الجيولوجية تحت السطحية واستكشاف الكنوز والمعادن. يمكن لطريقة المقاومة الكهربائية أن تمنحنا صورة ثنائية الأبعاد يمكن أن تصل إلى حدود الميل من العمق. طريقة المقاومة الكهربائية تعطي تصويرا أدق لطبقات الأرض. وكما سبق وتكلمنا في الموضوع السابق بالتفصيل عن طريقة المقاومة الكهربائية، حيث لغرض إجراء القياسات الحقلية تثبت على سطح الأرض 4 أقطاب، 2 منهما يستعملان لإمرار التيار الكهربائي ويسميان القطبين الكهربائيين، أما القطبان الآخران يستعملان لقياس فرق الجهد ويسميان بأقطاب الجهد أو مجسات المقاومة. وأن هنالك طريقتان أساسيتان لتصميم الإلكترودات المستخدمة للمقاومة، وذلك اعتمادا على المسافة بين الإلكترودات، وهما طريقة وينر وطريقة شومبرجير، والتي تكلمنا عنهما في الموضوع السابق والمدرج أسفل التعليقات. في هذه الحلقة سوف نتحدث بالتفصيل وحصريا على قناة المختبر عن أبسط طريقة لإنشاء صورة المسوحات المقطعية الحقيقية تماما للواقع، وذلك باستخدام أجهزة قياس قيم المقاومة الكهربائية كجهاز أيزاد. كما يمكن تطبيق هذا الشرح باستخدام أي جهاز قياس المقاومة، وأبسطها جهاز الأوميتر المتوفر للجميع. لإجراء صورة المسح للمقاومة نستخدم من 8 إلى 16 مجس كهربائي. في هذا الشرح التوضيحي سنستخدم 8 مجسات كهربائية لغرض إجراء القياسات الحقلية. نقوم أولا بتثبيت على سطح الأرض 8 مجسات أو أقطاب نحاسية على مسافات متساوية وبعمق كافي للتأييد كما في الشكل التالي. نقوم بتوصيل الأسلاك مع المجسات الكهربائية المثبتة بالأرض 1 و2، ونأخذ قراءة قيم المقاومة، حيث يمكن تسجيل قيم المقاومة في دفتر على شكل جدول أو إدخاله مباشرة في بيانات جهاز التصوير أيزاد الذي شرحناه في الموضوع السابق والمدرج أسفل التعليقات. نقوم بنقل توصيل الأسلاك إلى المجسات 2 و3، نأخذ القراءة مع تسجيل المقاومة. نواصل نقل توصيل الأسلاك مع المجسات 3 و4 و5 و6 و7 حتى تكتمل إلى غاية المجس 7 و8، حيث نقوم بتسجيل قيم القراءة المقاومة مع كل تحريك. ثانيا نقوم بنفس العملية مع المجسات وعلى التسلسل 1 و3 و4 3 و5 4 و6. خمسة و7 مع تسجيل قيم قراءات المقاومة إلى غاية الجسبين القطبين 6 و8. ثالثا نقوم بنفس العملية مع المجسات وعلى التسلسل 1 و4 2 و5 3 و6 4 و7، حيث نقوم بتسجيل القراءة مع كل تحريك والمتابعة حتى الانتهاء للمجسين 5 و8. الآن أصبح عندنا جدول كامل لصورة المسوحات المقطعية للمقاومة الكهربائية.
ننتقل إلى برنامج المحاكاة الحقلية. كيفية استخدام برنامج المحاكاة الحقلية، تطبيق المسوحات المقطعية للمقاومة الكهربائية as Respiro Imaging. بمجرد فتح التطبيق نقوم بكتابة إحداثيات الموقع في خانة مسافة تباعد المجسات، نحدد في الخانة 8 أو 16 مجسات، ثم نقر فوق علامة التبويب الجديدة لتمييز المربع الأول. وندخل قيم المسح المجسات الكهربائية المطابقة في الخانات 1 و2، ونكرر هذه العملية لكل مربع إلى غاية أن تكتمل جميع الخانات حتى نحصل على شبكة المجسات الكهربائية بالكامل. نقر فوق حفظ، حيث يقوم البرنامج بالمعالجة اللونية لجميع القيم المقاومة الكهربائية. هنا في صورة المسوحات المقطعية للمقاومة الكهربائية، المناطق التي تظهر باللون الأزرق هي منطقة ذات مقاومة عالية، والتي تشير إلى وجود تجاويف أرضية أو صخور عاتمة أي جسم آخر عالي المقاومة، بينما المناطق التي تظهر باللون الأحمر هي منطقة ذات مقاومة منخفضة، حيث هذه صورة المسوحات المقطعية للمقاومة الكهربائية يتم معالجتها بواسطة المساحين الجيوفيزيائيين المحترفين لتحديد الشذوذات تحت السطحية بدقة، مثل المياه والودائع المعدنية والكهوف أو الأنفاق والمواقع الأثرية وحتى المخابئ والكنوز المدفونة. إذا كنت تريد حفظ الملف هذا البرنامج لمسح جديد، يمكنك أن نقر فوق مسح. للحصول على منطقة مسح أكبر أو للحصول على دقة أفضل، يمكن استخدام بنفس الطريقة 16 مجز تماما كما فعلنا في هذا الشرح من قبل، بحيث يتم إدخال القراءات من كل مجموعة مجز في المربع المقابل حتى يتم ملء الشبكة بالكامل. ثم نقر فوق علامة التبويب الجديدة لتمييز المربع الأول، وندخل قيم المسح المجسات الكهربائية المطابقة في الخانات 1 و2، ونكرر هذه العملية لكل مربع إلى غاية أن تكتمل جميع الخانات حتى نحصل على شبكة المجسات الكهربائية بالكامل. أي استفسار أو ملاحظة أرجو منكم إضافتها أسفل التعليقات. آمل أن تكونوا قد استفدتم. وإلى لقاء قريب بحول الله تعالى مع الطريقة المغناطيسية. كما نرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. قناة المختبر، قناة هادفة وحالمة حصريا على اليوتيوب. كما لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.